كابتن محمد صبري كان من المفروض يعني انه هينورني هنا في الكلاسيكو من حوالي 14 يوم، وكان مرحب جدا واتفقنا معاه على كل التفاصيل، واعتقد رحمة الله عليه كان بيتكلم عني بشكل كويس. لكن قناة نادي الزمالك كان ليها رأي تاني. يعني قبل الحلقة بساعات مسؤولي قناة الزمالك رفضت انه يظهر هنا في البرنامج او في اي وسيلة تلفزيونية، طبعا لانه كان رحمة الله عليه أيقونة من أيقونات نادي الزمالك، القناة كمان. وحقيقي كلنا مصدومين، ولحد دلوقتي في ناس مش مصدقة النجم اللي عمره ما عمل دوشة، وكان يمكن كان حضوره أعلى من أي صوت، وكان بيتكسف قوي، وكان بيخجل يتكلم في حقوقه، ودايما كده ايه، ساعات الكسوف يخليك ما تعرفش تطالب بحقك يعني. فهو كان واحد من الناس ديت اللي اتظلم وهو عايش. ويعني كلنا فاكرين انه صبري ده مجرد يعني صفحة من صفحات جيل التسعينات، يعني لحد ما الموت يعني بيقلب الصفحة دي. وانا زعلانة عليه، كان نفسي اشوفه